السلام عليكم، اهلا وسهلا اصدقائي ومتابعينا الكرام بطيب امور ديوانيه. عودناكم على كل جديد. هالمرة جايبين الممسحه الذكية السيدات المطبخ وايضا سيدات المنزل اللي تعبتها هواي سالفة مسح الارض، وساعة حاطه الماسحه ومشكلة بها الوصلة، وشلون تحتار وتغسل الوصلة وتعصرها بديها. لا، هالمرة جبنا لكم هذه الماسحه الذكية. طبعا هاي قطعتين تنفتح منها، زين، وهاي تتركب. هذه القطعة الحلوة بها انه اولا ممكن انت بداخلها بس مجرد انه يعني هيك تبرمها بالعكس راح تنعصر الوصله، زين، وهذه كلش سهلة وحتى سهلة التنظيف واستخدامها. كان سعرها 2500 دينار، سويناها من خلال العرض ب 1500 دينار، والكميه محدودة. مو واحد يقول يا ابو ياسر ليش خلصت، جينا عليها وخلصت. صارت ب 1500 دينار فقط وتدلون دلال. تابعوا الفيديو طريقه الغسل والتنظيف فيها ويا هذا المقطع، لكن راح يجي بالتوالي. الى اللقاء.